OK l'équipe، السلام عليكم l'équipe، رجعت لكم بمقطع جديد واخيرا. على بالي l'équipe راني قاعد نطور، اقسم يا ودي صاي نبدا انا direct، انا اصلا راني خاليها معاكم. تسمى l'équipe sorry والله لا sorry من القلب. اهداو نلعبوا حاليا Rocket League. قولوا لي كيفاش دوك يولى تاعك هكاك دا بلاتو كاع ما عندكم علاش تهضروا. وهذا الحساب راه ماشي تاعي، هذا الحساب راه تاع واحد صاحبي. تسمى راني طايح على عيب وقاعد نطلع له شغل تقييم، مانيش عارف كنزيد نهردو، راه عندي زمان ما لعبتش راني تفنت. هاي let's go نشوف ال random، بالك يطيحونا مع كاش واحد لاباس به يلعب، قادر يطيحونا مع واحد تفون كيما انا. روح قال لي I got it، روح go go go. هيا هذه عندي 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 عندي، روح قلت لك روح. thanks بيتي بيت بصح لاباس لك راه اول دخله كفاية، راني الله يبارك سجلت بيت، على بالي بيت ما كاش من جدو كاع، ولكن المهم بيت. روح نفيكيلو لا عطاها لنا ندير واحدة air dribble مع البداية صاحبي. اها لا صاحبي ما كنتش نحوس عليها هكاك، كنت نحوس شغل تضرب وتروح لقدام. روح هذه عندك صاحبي، take the shot مليحة. بابا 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 عندي. nice one تاعي هذه، قلت لك صاحبي تاعي، كلش تاعي. great pass no problem. لي my bad مادامني هنا كلشي مزيان، كلشي بخير، يقولوا ماشي مزيان، كلشي بخير. روح روح. كنت ندبل والله، كنت ندبل الله قالب، معليش المرة الجاية المرة الجاية. هي هذه تاعي تاعي، خلي الله يهديه ما عندوش boost، شوف راح يتعدى عليها والله ما عرف، زاد ال boost معليش عندي boost انا، بصح ما خممش فيا، قالوا دي بالك ما عندوش، هذا عبيره جاي، معليش روح عندك take the shot، روح يا ابن الحلال. عندي شو علاه يمس فيها علاه. اي والله هكاك هكاك نبغيك، هكاك هكاك. oh my God oh my God، شوف لي كيف هكا هكاك اللعب صاحبي. thanks great pass. والله هي تقدروا تقولوا الصوت، هي مش صوت والله، لا بالعين دورت شغل كروسه بواحد الزاوية باش ندخلها، انا قلت ما تجيش بصح جات. smurf قال لي I am not smurf، just luck، قول له just luck، بس نكتبها له just luck. اللي مش عارف شي معناتها smurf، هي شغل واحد يكون مثل تقييمه طالع وقاعد يلعب مع المنوب، فاهم شغل واحد عدو فتح حساب جديد. انا تقدر تقولوا smurf، بصح ثاني تقييمي ماشي طالع اصلا، عندي زمان باش نلعب فيها. كيف راح نقولها لكم؟ المهم راكم فهمتوني. شغل واحد هادي بصحهم ثاني تعابه l'équipe، شوفهم يقول لك بعدها smurf. هات شوف ندرب لها ماشي مليحة كاع يعني. قلت nice shot قصدي thanks. close one. وبعث لي لوكاس، هذا لوكاس l'équipe هذا اللي بعث لي من سلوفاكيا، طفل صغير ما يعرفش يلعب بصح يعني. المهم ماشي toxic فهمتوا، انا ما نبغيش المسمومين، المسمومين والمسمومات، هي المسمومات نبغوهم. بصح والله يا l'équipe اقسم بالله اللعب طاح، وليت صح تقول plat. بعد شوف بعد نبويك لا لا زي طيح لي انا هذا ولا واش؟ قلتك no problem والله لا قلته. شوفوا l'équipe جات اب شوي، شوف راه يدير والو والو. كي يكون معاك teammate يكون تعبان تتعب انت ثاني. روح تاعك نباصيلو. what the fuck واش الصوت؟ قلتو لازم نشوفوا لوك. اي ال game الاول اللي كيب ربحناه GG علينا. هذه عطاها لي، روح اطلع لها. واش راه يقول ذا thanks؟ ها toxic لك، هذا اللي كنت نحكي لكم عليهم. toxic معناته هم المسمومين اللي كثروا الهضرة بلا سبب. شوف thanks thanks شغل هكذاك راهي toxic عليا، شغل راه زعفان متنوي كما حنا نقولوا. هاي روح روح بلوكيتو اروح عديه. شوف راني رايح بها انا وحدي نعل والو والو. انتيا شوفوا لي كيف انا قاعد نستنى normalement يجي هو يضربها. روح take the shot، شوف كيف يروح kick off تاعو تعبان تعبان so تعبان كاع. هذه تاعي غير بعد معلش okay. لو شوفوا صاحبنا متيز كاع، اقسم بالله الا تفون صح. لا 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 انا ثاني بديت نخلط. شو راه thanks thanks واش راه يحوس هذا؟ والله لا نيرفاني اقسم بالله لا نيرفاني. l'équipe شراه باغي هذا ضروه، شندلو انا ضرب. ها خسر هذه ما ضربهاش يا جدك ويجي يقول لي thanks. شوفوا ال score تاعو 6 وقاعد يهدر اقسم بالله يقيب ريزي العبد هذا. ما جاش الحيوان. روح take the shot. شو قاعد يستنى؟ جيه البالو. اصبر، والله العلي العظيم قاي نارفي. شفتوا لي كيف علاه؟ هذا الانواع تلقاه تفون ما يعرفش يلعب كاع. شوفوا ال score تاعو، لازم نقولها له score. Got him. يا ودي البالو ما عنديش boost، الحمار يدي لي في البوستات وخلي لي في البالو، ويقول لك take the shot وطردقوه فوقها، مش هو اللي طردك. قال لي تحاول تلعب وحدك. والله قلنا نلعب وحدي عادي، اقسم بالله قلنا نلعب وحدي احسن. اصلا واش راه يدير؟ روح take the shot، روح على يا التيس. قال له great pass nice shot. Let me play alone. No. قال لي no. قال لي nice shot. شوف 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 باصات باصات تشبه الوجه يا الرب. شوف انا نسيفي، انا ندير، انا نفعل، انا اسدي سيفاها، بصح سيفاها قاعد تفون. روح انا خرجتك وحدك يا حمار. خلاص خليها هذيك تاعي، هذه ضيعتها صح، هذه غلطة من عندي صاحبي بصح it's not مشكل كما احنا نقولوا صاحبي. هز الزهر برك، الزهر يلعب زهر حبيبنا، والله لا يلعب زهر. يا ودي قاع تفون قاع، والله ما يعرفوا يلعبوا قاع. ما عليه صاحبي طرطقني، ما عليه صاحبي. اظهر ال boost، اظهر اظهر. هذا طايحة يلعب ولا شنو؟ بلا خيرات. ها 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 نبوي صاحبي قاعد يشوف فيا من بعيد ما باش يجي. شغل يشوف فيهم est-ce que سجلوا ما يسجلوش. ارواح عاوني يا حمار، ارواح ارواح تين على البيك. شوف صاحبي طرطق فيا، والله العلي العظيم يا صاحبي ما هو انا نطرطق له في السيد باه نفتح له مساحة، هو لا لا. اوه شكون شد هذا؟ والله لا nice save صح. لا لا صراحة هذا اللي شده عجبني. يا روح تاعك، روح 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 يا حمار. هذه نديها باذن الله، هذه بيد direct منا. إيه الله يبارك. روح تاعك، هذه ضيع النبع. شوف والله لا يطير هذا مليح يا لا باس به. زوز والله قريب يفيكيه يا. يا ورابح ذا الماتش، رابح بلا جدو قاع. اروح تشوف صاحبي، روح روح دير كاش geste passe يعمل عليه ترجع يا حمار حقاينا وراك. لا لا يبنش خيرات. ها هو ال pinch يا صاحبي، شوف ال pinch كفاية تعلم. Thanks. ابب ابب. ويلي ويلي اي صاي يخرج. تفون صاحبي والله لا تفون، انا مسجل قاعد بيوت ومسجل واحد. معلش ال game الزوج ربحنا صاحبي. Let's go ال game الثالث. Let's join the match we اي صايز ما يكونش الاخر شي يصير كما يقول لك. والله مش عارف هكا شغل يتبع البالو ياسر، يكون يخلي مساحة يباصي. هذه تاعي normalement، معليش تروح تاعو ما عرفت تاعي مش عارف. المهم شغل هذا لاباس به، هذا قال sorry شغل باين اللي يقول لك sorry كاع شغل راه مادام يعرف الغلطة تاعو راه باين ما يطقسكش. هذه ما عندي ما ندلها. روح تاعك هذه، روح. وهذه تاعي بصح ماشي تاعي في نفس الوقت، قصدي تاعي بصح ما جاتش. Vraiment sorry شغل anglais français خلطت انا. نهضر كاع اللغات صح. We got him. لا لا صاحبي، لا لا صاحبي، ماشي هكاك. Oh my God. زادوا فيكاوه. روح ما نطقسكش انا، معليش. كي تكون قلطه واحدة normal. بصح يكثر القلطه وبدا يطلع ال ping 108، يروح 198، يطلع ويهبط. تزاير تزاير. اللي يسقسيني يقول لي عندك ال fibre ولا ما عندكش؟ ما داروناش، مازال ركبونا الكوابل ومازال راهم على بالكم تزاير. This is Algeria. اوزح بس صاحبي. يو هاي هاي، شوفوا لي كيف من بعد يقول لي يا ودي علاه راك قلت تلعب لاباس وما طلعش ال rank تاعك. ها ها ما تمسخرش، راحت له connexion لي كيف. مالا ماشي قلنا وحدي، تسمى ثاني ولي عربي. روح نلعب لهم وحدي والله لا عادي. روح نلعب لك وحدي صاحبي، نسجل عليك وش بيك؟ كنا نربح معيبة والله لاعب كبير. تلعبوا لي زوج. اللي طرطقني. هذه باصة باصة باصة، تراجع بالخف. الله لا قلتي، اقسم بالله لا قلتي صح. علاش بزاف كاين الوقت، كاين 2 دقائق ونص. تسمى دوك ندير راي في هذه 2 دقائق. روح فيكيه طرطق. اوه طرطقتو طرطقني زوج. روح معليش كي نكونوا واحد بوحده معليش. ما تقوليش هذا بيت برك يا ولد. اغص هذه ما سجلتهاش يا ويلي. ايش راه يدير هذا؟ طاح هذا فيكيني، واش راه يدير؟ نقول سجلها، ما يسجلوهاش، ما سجلوهاش، على بالي المروس وصاحبه. روح شد هذه، تشوف صاحبي، شد هذه. تستهينوا بال جماعة ال diamond والله. اوه بيت وطا kick off، مساك ما يعرفش kick off مزيان. même انا ما نعرفهاش بصح راني نفوت فيهم. شوف شوف kick off تاعي تعبانة وديت عليه. وطا وط عدلتهم easy كاع صاحبي. Oh my God. اوه والله لو كان فوزهم لا GG عليا حتى والله easy، والله لا easy، فوزهم easy هذو كاع. بدا بكوا سي سي اي سي بي بي كذا، والله ماني عارف راه يقول. اش راه يدير هذا؟ ريح كما راك صاحبي، ما تقوليش داها يا ربي يا ربي. والو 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 والله الا كنت نجيبها يا نجيبها ما بصح شحال بيا هذه المرة، ما بنجيبها بالخف كاع. بصراحة عندي زمان ما لعبتش، انا قلت لكم. شوف شوف يروح يسجل direct. ما تسجلش صاحبي، ما كاش تسجل من وراك. اللي مش عارف ضيعوها. لازم نسجل، لازم نسجل، لازم نسجل. كل مقطع الفيديو هكذاك اربح اثنين في مباراة واحدة. روح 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 مقطع الفيديو روح صاحبي، خلوني نربح. Oh my God، واش هذا؟ واش ال flick تعبان؟ خبطني ب flick، انا قلت راه هذا يضربني flick زين. ويقردوا what the fuck، واش هذا؟ اقسم بالله ملي كنت نلعب مع صاحبي كانوا يلعبوا احسن. حاليا يسجلوا قبل الزهر. لا صاي نخرج، بانت اللعبة، بانت اللعبة. ويقولوا لي what save، يطكسكوا عليا. What the oh my God. احا l'équipe، هذا وين كملت الفيديو كاع تقطع لي ال mic. What the fuck، راني حالي مسوديه برك، شاد خيط منه وخيط منه وقاعد نهدر. تسمى l'équipe ما كاش ال money، ما كاش ال money باش نشري واحد جديد. هيا GG l'équipe، هذا راح يكون اخر فيديو. هيا ان شاء الله نجيبو مايك. هيا السلام عليكم.